طبعا اليوم احنا بمول دريم سيتي، هاي الطابق الارضي، وهاي انا بمول دريم سيتي بزيونه بربيع. وهسه راح نصعد الطابق الاول. هنا مانجو، هواي ماركات، هاي المول. نصعد الطابق الفوق الثاني. طابق هاي لا كلها. صعدنا طابق الالعاب هسه. صاعدين الطابق الاخير اللي هو رويال جالكسي. اول ثاني ثالث رابع طاعم رويال جالكسي.